Alors donc حكيم عبد المؤمن بريزيدون دو لاميكا رئيس ديال لاميكا الجمعيه المغربيه ديال الصناعه ديال السيارات والاجزاء في المغرب، والحمد لله رئيس ديال لي زيفميا المراكز ديال التكوين المهني المختصه في قطاع ديال صناعه السيارات اللي كنشرفوا عليها حنا المسيرين ديال القطاع، والمركز التقني ديال صناعه الاجزاء في السيارات في المغرب والتطوير ديال الصناعه. هذا القطاع ديال صناعه السيارات كنشوفوا اليوم الاهميه ديالو للبلاد، كي هذا هو غادي يولي فرصه للشباب ديال 200 الف منصب ديال الشغل من القدام، ولكن دو كاليتي ديال اللي غتكون دي تكنيسيان دي زانجينيور اللي غتعطي مستقبل اللي غيقدر يتعلم فيه. القطاع ديال صناعه السيارات راه ما كتوقفش فيه، راك ديما كتعلم وديما كتجتهد وديما غادي كيزيد لقدام. هذا هو ولكن هذا النجاح اليوم 6000 مليار ديال الصادرات راه تقريبا مره ونص، وهنا قربنا غنوليو جوج المرات الصادرات ديال الفوسفات. الثلث ديال الصادرات ديال البلاد هو القطاع ديال الاوتوموبيل، وغادي يمشيو ان شاء الله 12000 مليار ديال الصادرات منها. ولكن شنو هذا؟ حنا دابا اش درنا استمراريه ديال الاستراتيجيه الساميه، الرؤيه الساميه ديال جلاله الملك ناصر الله، هو اللي شرف على هذا القطاع من الاول وهو اللي باقي كيشرف عليه اليوم. هذا راه اهم مهم انسان يوضحوا، لانه علاش هذا حلم يجيب، انا كنقراها بحال هكا حلم غيجيبوا المغاربه. انا ملي كنشوف هذاك واحد العيد اللي كنظن انا الحفله الوطنيه اللي عندنا تاثير عليا، هي ديك ديال ثوره الملك والشعب في القطاع ديال صناعه السيارات كنعيشوها. جات واحد الكابيني عالمي دولي باش يشوف معنا استراتيجيه هذا في عام 2005 2006، قال لنا ما غيكونش عندكم قطاع ديال الصناعات في المغرب ولا ديال الطيران. علاش؟ لانه المغرب خاص كيطلب تقنيات والمغرب ما موجدش ليها. رغم ذلك جلاله الملك ما سمعش لهذا الشيء، قال غيثيق في الشعب ديالو وغيعطيهم هذه الامكانيات باش يجيب لهم هذا الحلم هنا. هاد لي تكنيسيون لي زانجينيور الحلم ديال باش غيكون انجينيور عند غونو، انجينيور عند بيجو ولا عند فولكس فاغن ولا عند فاليو ولا عند ديلفي ولا انجينيور عند يازاكي ولا تكنيسيان ولا داك، ما يمشيش يقلب عليه لهيه. الحلم عنده في بلادو هنا، كيحققوا ليه دابا هنا اللي ولاو اليوم راه كيجيو من برا دي زانجينيور دي تكنيسيان اجانب باش يجيو يخدموا عندنا هنا في القطاع ديالنا. علاش؟ قال لك بان لهم المستقبل كاين هنا. هذه رؤيه كانت عنده في 2000 مني دار لا زون فرانش دو طونجي، مني دار لا زون فرانش ديال قنيطره، المشروع ديال غونو مني شرف عليه بالشجاعه وقف عليه باش جابوا المغرب، لو فون حسن 2، هاد لي سونتر دو فورماسيون، هاد كل هذه استراتيجيه. لو بروجي ديال بيجو سيتروين اللي غيعطينا 3500 مليار في العام ديال الصادرات، هاد البروجي ديال بيجو سيتروين راه هو اللي شرف عليه. راه كنظن شفتوها البروجي الاستثماري اللي شرف عليه باش يجي، واللي اليوم كيشرف عليه باش يوقف على رجليه، راه هو اللي واقف. هاد البلان داكسيليراسيون اندستريال اللي دار الوزير مولاي حفيظ العالمي راه بالدعم ديال جلاله الملك، 2000 مليار اللي عطى ديال الدعم على الصناعه. علاش؟ باش تخدم المغاربه، باش نطوروا قطاع. راه هذه غتكون ثوره صناعيه في المغرب. هذا الشيء اللي كيتكون في القطاع ديال صناعه السيارات، وهو اللي غادي يجر معاه القطاعات الاخرين. اليوم قطاع ديال البلاستيك راه حنا راه من بعد ان شاء الله غادي نجروه، لانه شوف السياره ملي كتدخل الباب لداخل راه بلاستيك، الفوق بلاستيك، الاجزاء ديال الموتور بلاستيك، يعني كلها. اذا غنجروا قطاع ديال الصناعه البلاستيكيه معنا. الحديد كتسمعوا بالمغرب ستيل، مغرب ستيل راه بدات كتعطي الغونو، ولا كوموند ديال رونو وديال بيجو سيتروين راه غتعمر 100% ديال مغرب ستيل، غتعطيها تخدم غير مع هاد جوج يكفيوها، لانه كانت ازمه قبل هي اليوم غتولي تنطلق. اذا هادو غير الصناعه ديال الثوب، الكوسانه ديال السيارات والفوق راه بدينا كنصنعوه، راه هذا بدايه. غتجر مع القطاع ديال الصناعه ديال الانسجه في المغرب، لاموس اللي كنهضروا البونج
حتى هو راه كاين، راه بدا. اذا غادي نجروا معنا قطاع الالكترونيك، السياره كلها الكترونيك. عندنا قطاع ديال الالكترونيك في المغرب، ولكن بحال السياره غنجروه معنا، غنبداو نعطيو الخدمه، وحتى هاد الصناعيين اللي كاينين مغاربه غادي يبداو يطلعوا في المستوى ديالهم. هذا هو الاتجاه. اش كيقولوا الطوموبيل الحمد لله مهمه، ولكن جلاله الملك بهذه الصناعه ديال الاوتوموبيل راه باش تجر معها قطاعات اخرين في لو نيفو ديال لا كاليتي، في لو نيفو ديال لا بيرفورمانس. والحمد لله حنا اش كنديروا، حنا راه نكملوا على الرؤيه، لانه القرارات المهمين فين كنحتاجوا هو اللي كيكون باش كيشرف عليهم. وهذوك القرارات المهمين بحال ملي جا رونو طونجي في 2008 راه بالدعم ديالو. خص رونو راه علاش حيت تقوا في الاستراتيجيه اللي دار هو. لقاو لي زون فرانش، لو بورت طونجي ماد. كون ما كانش البورت طونجي ماد عمرها ما غتكون عندنا رونو. فين غتكون عندك بيجو سيتروين؟ وكنهضروا دابا على البور ديال قنيطره، هذيك لا ريجيون كلها غتولي تنفتح على العالم ببيجو وبهذا البور اللي شكون اللي عطى الانطلاقه ديالو؟ جلاله الملك. اذا هذا الشيء ديال هذا الحمد لله، هذه حنا راش كنديروا غير كنكملوا كنخدموا في اطار هذه الاستراتيجيه الساميه اللي هي حنا ديما الحمد لله محتاجين لها، ومحتاجين للدعم هذا ديال هذه الاستراتيجيه الاستثماريه ديالو في المستقبل ان شاء الله.